compartment open model offers a simple way to describe the process of a drug distribution and elimination in the body. إذا هذا ال compartment لأن قلنا ماكو absorption حيشرح لي طريقة الديستريبيوشن والإليميشن، تمام؟ لأن ماكو absorption، فأنا هاي كل الغرفة الوحدة اللي يختار بده يطلع. So this model assumes that the drug can enter or leave the body، يعني هو يقدر يدخل الجسم ويطلع من عنده، فهذا يسموه open model. Okay? And the body acts like a single uniform compartment، جدر واحد مضغوط بيه. The simplest route of a drug administration from modern perspective is a rapid intravenous injection. أحسن مثال IV injection سريعة bolus. The simplest kinetic model that describes the disposition in the body is to consider that the drug is injected all at once into a box or compartment. Sorry guys. Okay, and that the drug distributes instantaneously and homogeneously throughout the compartment. يمكن هاي أهم كلمة موجودة اللي هي instantaneously and homogeneously throughout the compartment، يعني بسرعة متوزع وبشكل homogeneous. يعني أنا هذا الخلطة مالتي اللي معناها يعني آخذ منه هسه هاي الجدر آخذ منه هو the same concentration. Okay? So granulation also occurs from the compartment immediately after injection. احنا قلنا هو بس يدخل الدم حيصير elimination. إذا هاي حقائق متفقين عليها. Of course, this model is a simplistic view of a drug disposition in the body, which is in reality is infinitely more complex than a single compartment. يعني حقيقة يقول لك أنت حتى وأنت الحسابات تقول لك إنه عندك one compartment، طبعا هي الحقيقة لا، لأن جسمك أنت more complex، يعني يكون هو كله كأنه جدر واحد. In the body, when drug is given the form of an IV bolus, the entire dose of drug enters immediately, and the drug absorption process is considered to be instantaneous. أنا معتوضة على كلمة الabsorption. مكتوبة هي. ليه ما يصير؟ لا أصلا ما في absorption. أوكي؟ فكأنه هو يقول لك كأنه absorption صاير سريع أو اللحظة اللي طج بيها الدواء. زين؟ In most cases, the drug is used by the circulatory system to virtually all the tissue on the body. إذا هو نحكي ما يحدث بالجسم، هسه قبل شوي حكيناها بجدر، بغرفة، ببوكس، هسه نحكي لك بالجسم. Distribute rapidly وحيعمل elimination at the same time، والبلاد هذا هو حيوديه لكل أنحاء الجسم بنفس الأماونت. So, uptake of drug by various tissue organs will occur at varying rates. أساني بالجسم البلد ودى الدواء، هسه البلد ما حيوديه، حيودي للتشيوز، بس الأبتيك مالت التشيوز مختلفة. depend on what؟ blood flow to the tissue. شباب خلي ببالك، احنا نسميه هذا الفيزيولوجيكال موديل إذا لحقنا نحكي بوي كومبارتمنت موديل. شباب إذا أسوي محاضرة أونلاين تحضروها ولا كذب؟ هو أنتوا تحضروها كذب. هو أنتوا هسه ما تحضروها. ترى بالمناسبة أنا عندي محاضرات مسجلة بالحسابات، تفوتي موجودة بالحسابات، تفوتي وتلقيها فيديو ليكتشرز. نعم؟ مال أيام كورونا الله يعينها. زين؟ ليش هو يصير عندي فارينج أبتيك التشيوز؟ هو البلاد وين حيوديني؟ يودي للتشيوز. ليش؟ البلاد فلو يختلف. كل بلاد فلو لإيش تشيو يختلف، يعني اللي يروح للهارت مو نفس اللي يروح للكبد، مو نفس الكدني، مو نفس البون، مو نفس السكين، أوكي؟ زين، هاي وحدة. اللي البروفيسور دراج، لا بروفيليك هيدروفيليك نص حسب اللوكتيف مالته. الموليكولر ويت اوف ذا دراج
الموليكيولر ويت ابو 500 مو مثل ابو 1000 مو مثل ابو 200 مو مثل ابو 100 وكذا. البايندينج ابيلتي اوف الدراج تو ذا تيشو ماس حتى للبروتين. اذا كليتين تاثر لي على الابتيك مالت الدراج to different tissues. So most of drugs are eliminated from the body either through the kidney or maybe in the liver. يعني انا اقول elimination اتخيل two organs اللي مسيطرين على elimination. الليفر يصير بيه metabolism والكدني يصير بيه filtration والelimination والclearance. زين يعني؟ اذا هو توزع قد يروح للليفر وقد يروح للكدني. ويعتمد على كل هذول اللي حكينا على البارتس. Because of rapid drug. زين هسه اني شلون اخذه بالبلط؟ واعتبره هذا يمثل لي ما موجود بالجسم. يعني ولكن ما موجود في كل الجسم. عن equilibrium. شلون؟ يعني قصة. زين. Because of rapid drug equilibration between the blood and tissue. هاي اللي على اساسها احنا متحملين ناخذ البلد من البلازما. نعتقد انه يصير rapid equilibration او equilibrium ما بين البلازما والتشيو. So the elimination occurs as if the dose is all dissolved in the tank of uniform fluid, a single compartment from which the drug is eliminated. إذا أنا قلت بالبداية إنه هذا الجدر اللي خطنا به تاخذ concentration منه هو نفسه. لذلك أعتبر البلد سامبل هو ناتج عن rapid equilibrium ما بين الدرج والتشيو. يا موديل الون compartment لأن أكو multiple compartment. زين؟ So the volume on which the drug is distributed is termed apparent volume distribution. VD. So apparent volume distribution VD assume that the drug is uniformly distributed in the body. هذا وين نحكي بيا compartment الون compartment الجدر الواحد. نعتبر الدور distribution إنه هو يوزع الدور بشكل واحد. So the VD is determined from the pre-injected amount dose in the syringe and the plasma drug concentration اللي هي result immediately after the dose injected. هاي الصفحة شلون حطلع الVD إن التوتال amount والconcentration تو بالبداية يعني أول concentration. هسه عندك شنو؟ one compartment right now IV bolus يعني قبل بالدم. ومعتمدة على مبادئ شنو يعني شوفوا شباب هو هذا الحكي كله شنو هو؟ هي فرضية فرضتها ولازم أقنع القارئ بها. زين؟ فرضية الون كومبارتمنت اللي هي شو تقول؟ الدراج كونسنتريشن at any time هو نفسه. ليش؟ لأن عندي instantaneous and homogeneous drug distribution and خلينا نقول dissolved. تمام؟ ما دام صارت هذني إذا أنا مضمون عندي الفوليوم ديستريبيوشن احسبه من السي بي والدي. زين. هسه نيجي نحكي على الاباريت. حتى الموديل هذا الون كومبارتمنت ابي اصدق به اكثر. Upper volume distribution is a parameter of one compartment model and lowers the plasma concentration of the drug after a given dose. So, a second parameter هو elimination rate constant is K. يعني الحاكم الثاني اللي هو يسيطر لي هو الكي. ليش ما قال absorption؟ ليش قال elimination؟ ما عندي absorption. ليش عندنا نمشي على one compartment IV؟ So the one compartment model that secret distribution and elimination. إذا هو حيستلزم لي distribution و elimination. هسه أكثر شيء طلع لي بالقصة الجديد. شنو هو؟ ماكو كي. ماكو كي؟ لا هسه قبل شوي الفيدي بس distribution كذا قبل شوي نحكي كله elimination absorption. هسه ما absorption لأن نحكي على شيء اسمه distribution. الديستريبيوشن ناتج من فكرة إنه هو الدرج will be distributed by the body. ليش؟ لأن عندي أنا rapid equilibrium هم راح يصير وراه between when plasma and tissue. هاي الفرضية. فهاي الفرضية IV driven the amount K elimination. فالحاكم اللي هسه الجديد حكي أنا زي ما قلت مش قالت هو أكو distribution لازم طبعاً أكو elimination لازم. زين؟ So one compartment of the model does not predict actual drug level in the tissue.
هسه وين احنا اسوي انا البلد وزع لي الدول، وين حوزع اول؟ للتشيو يروح للكدني يطلع وبالليفر سلمتابول راح يطلع. بس هسه شو يقول لك هو؟ طاقة التشيو، هل هو البلد 100% يعطيني concentration حقيقي على التشيو؟ No, for sure no. However, the model assumes that the changes in the plasma level of red will result in a proportional changes in tissue drug level, since their kinetic profile is consistent with the inclusion within the vascular compartment and the drug concentration within the compartment are in equilibrium. كله equilibrium. يعني يمكن أنا ما أقدر أقول يعني إذا أقول هذا هذا سكين هذا اللون هو لازم أقول هاي equilibrium كمان ولا بلد أو لازم equilibrium. وبالتالي هاي الفرضية ما شنو؟ هو الخط. هو بينهم داخل التشو الأطراف equilibrium. between the free and the bond. نفس التشو. فهذا يخليني أنا أخذ شنو؟ concentration من البلد قبل التشو. أقدر أخذ التشو؟ أقدر؟ إيه بس صعب. يعني ممكن أنا أخلي 50 واحد يعطوني بلد ودول ال 50 يطلعون يعطوني بايوبسي من التشو مالتهم. مستحيل. إيه إذا مريض. لا. So, because the body cannot be measured directly, however, simply body fluids such as the blood can be sampled to determine drug concentration. Then for a real amount of the tissue, we don't know it. بس هو because there's an equilibrium فأنا أخذ منين؟ إنه البلد حيعطيني indication على concentration. Elimination rate constant. Hopefully نحكي شيء عن volume distribution. A rate of elimination for most drug from a tissue or from the body is first order, in which the rate of elimination is dependent on the amount of concentration of the drug present. So, elimination rate constant is a first order elimination rate constant with units هي hour 2 minus 1 أو 1 على hour. Generally, the parent or active drug is measured in the vascular compartment. The total removal or elimination of the parent drug from this compartment is affected by metabolism and excretion. يعني حقيقة هي كأنه هي ناتج عن two process. يعني هاي elimination بيجي drug ينطرح شو اللي تشوفه ده ينزل؟ نتيجة هو الليفر والكدني، بس احنا ما بدنا نفرزنها، بس ممكن هي الكي ناتجة شنو؟ نعمل؟ هاي الكويشن شنو بيها؟ كي ام زائد كي اي. الكي ام ممكن نقول الليفر هاي والكي اي هي الكي والكدني. زين؟ فهاي هي ممكن تكون عندنا احنا هي سميشن. زين. There may be several routes of elimination of a drug by metabolism or excretion. In such case, each of these present process has its own first order rate constant. A rate expression هو هذا. هذا شنو هو هذا expression؟ First order in the amount in the K minus the digit elimination they go for it. ممكن هسه أنا الكي metabolism أو بفيلك كيلون كي بس يعني هواي أشياء حسب وين دا يروح ويسوي له elimination. So this expression shows that the rate of elimination of a drug in the body here first order depending on the overall elimination rate constant. يعني هاي الكي هي جاية حقيقة من كذا كي. من كذا كي كانت تكون مالت الليفر بس الكي مالت الاكسكريشن ما تكون بالكل. اوكي فأنا ممكن هاي المعادلة اللي 3 اسميها mathematical treatment فترفع اللود amount يسمى لنا الكي تو activity زائد لود الدوز. أنا أخذها بالصف الثاني. الدرج هذا at the body يعني at 0 time وهذا plotted at any time. For this equation I set a straight line مو تقريبا straight line لأن هي تقريبا هاي شنو معادلة الخط المستقيم موجودة. ليه شنو معادلة الخط المستقيم؟ y يساوي x زائد bx. هاي y وهاي a وهاي هذا الستوب وهي التايم اللي هو الاكس. زين. In practice, instead of transferring
values of d to the corresponding logarithm ممكن أنا أستخدم السيميلوج بيبر، هاي راوتكم إياها السيميلوج بيبر اللي هي تقسيماتها متساوية. because we have a lot of calculations data وايد، يعني ما تايم داتا الصغيرة أنت ما حتقدر تشوفها. يعني هاي قلنا 0.001 و0.01 وما تقدر تقارنها ب 100 مثلا. ما حد يشاركنا، لو تاخذ لوج خليه بالسيميلوج بيبر، تمام؟ فهذا شو اسمه معادلة الخط المستقيم، هذا الانترسبت، هذا السلوب، هذا الواي وهذا الاكس، هاي المعادلة. هاي المعادلة، تمام؟ هذا السلوب، هذا السبيك، وهذا الابرنت فوليوم ديستريبيوشن شوي نحكي فيه اكثر. apparent كلمة apparent ماذا تعني؟ تيجي تقراها تشوفها تسمعها. ها؟ أصل أو أصل؟ لا بالعكس، يعني مو أصلي ذاك الجونيون أصلي. شو الأول؟ الapparent يعني ظاهري، look like apparent. أوكي؟ ظاهريا. الشيء يعني it's not real. زين؟ من اسمه هو الابرنت اللي هو قد يكون ليس حقيقة. ليش هو حقيقة؟ هسه نفتهم. In general, drug equilibrates rapidly in the body. مو اتفقنا ليش؟ one compartment, plasma tissue, uptake سريع. زين؟ When plasma or any other biological compartment is sampled and analyzed for drug content, the results are usually reported in units of concentration. ما طلع amount، طلع concentration. ليش آخذ blood sample تحول concentration. Each individual tissue in the body may contain a different concentration due to differences in drug affinity for that tissue. So, therefore, amount of drug in every patient can be related to its concentration by a proportional constant that reflects the volume fluid the drug is dissolved. يعني أنا amount مختلف بس الكونسنتريشن هو الثابت. نتيجة شنو هسه الثابت؟ الفوليوم. يعني الفوليوم نفسه يتغير. volume distribution. كل دواء إلى volume distribution. بس الكونسنتريشن ممكن إن كان يتغير. I don't believe in amount. هسه ليش؟ Volume distribution represent a volume that must be considered in estimating the amount of drug in the body from the concentration of drug found in the sample. يعني أنا ممكن أطلع الفوليوم من الأماونت ومن الكونسنتريشن. Volume distribution is also the apparent volume in which the drug is dissolved. Because the value of the volume distribution does not have a true physiological value. يعني مرات يطلع لك الفوليوم distribution 100 وانت شنو عندك حتى 100؟ فمن هذا يعكس غير انعكاس يعطي لك غير فهم. شلون؟ The amount in the body is not determined directly. Instead, a blood sample is removed at 3 different intervals and analyzed for its concentration. يعني أنا ما أعرف أموت مباشرة. أول أموت أعرفها، بس أنا دائما آخذ بلاد سامبل وآخذ الكونسنتريشن مالته الكونسنتريشن. يعني ففروم سي كي والتايم أقدر أطلع الفوليوم. هسه هذا الدي بي الفوليوم ديستريبيوشن في السي بي. إذا أعرف الأموت البداية الكونسنتريشن أقدر أعرف الفوليوم ديستريبيوشن. الكونسنتريشن أنا أعرفها من البلاد سامبل. بأخذ بلاد سامبل وأعرف الكونسنتريشن أحلله وأنا أوجد بطيء. إذا ما دام أنا عندي first amount والكونسنتريشن أطبق هذه المعادلة يطلع لي volume distribution. هاي مجرد هسه هنا عندي mathematical treatment how to get the concentration at 0 time والvolume distribution واللي هو هذا الشيء. concentration at 0 time. example هسه نفتهم بعد الvolume distribution. إذا عندي 1 gram of drug dissolved in unknown volume of water. Upon assay, concentration drug طلع لي concentration 1 ملغ per gram. زين؟ وأنا حطيت 1 gram. إذا volume of solution شنو هو؟ ال1 gram هو 1000. فإذا أنا عندي 1 ملغ بالمول، زين 1000 ملغ ايش قد؟ حيطلع ايش قد؟ 1000 مول. إذا الفوليوم هو كل لتر كان هو 1 لتر 1000 مول. زين حنعكسه. خلينا نسوي. إذا الفوليوم سوليوشن أنا أعرفه 1 لتر. and the concentration 1 ملغ. إيش قد الأمونت؟
يطلع هو الواحد اقرا therefore هو اللي يوصلك الى شلون تحسب الفوليوم ديستريبيوشن؟ الدوز السي انيشال. إذا عرفتها هاي شلون حتعرفها؟ اكسترابوليشن تسويها. عندك ايدي وقد تصير الاماكن سامبل رتب كونسنتريشن مالتهم هذاك البولد سوليوشن. هاي اللي بالكلي سي 0 والدوز شرحت عليه بولد سوليوشن خلاص. لان انا هسه انا حايره السي انيشال هاي السي 0 شلون اطلعها؟ سوي اكسترابوليشن والبقيه تمام؟ بس انا ركبت ما في كفايه مو؟ خلي بالك يا شباب البولد سوليوشن هو كونستنت. يعتبر كونستنت. وانتم اذا نسيتوا هاي هسه طلعناها المحاضره بالبدايه حكينا بالفيرست اوردر خليناه هو من ضمن الكونستنتس اللي خارج قوس تذكرون الفوليوم ديستريبيوشن والكيلريشن all these are constant خليناها برا. فالفوليوم ديستريبيوشن كونستنت كل ده قال ده فوليوم كل ده زين. ممكن شلون حصل من هاي القانون؟ هسه احنا نسميه داتا مانيبيوليشن. اهل الفارماكوهانت كويس يستفادون من الداتا مانيبيوليشن. شلون؟ هذا القانون فيرست اوردر مو؟ هذا اول واحد. ممكن نعوض انه الدي اماونت هي كي بالفوليوم ديستريبيوشن مو؟ فيرست اوردر. اذا انا اذا حول هذا اسوي له انتجريشن من هاي الايكويشن مجرد انه هذا التايم فصار لنا سي في والدي تي. من سي في والدي تي هذا ممكن تعطيني افتر انتجريشن كأنه هاي يسموها الاري اندر ذا كيرف. بس هاي هذا اللي هنا هاي حولناها بولد سوليوشن كونسنتريشن كان قدامنا سوينا انتجريشن يعني فروم 0 to infinity. هذا شنو معناته؟ هذا معناته اري اندر كيرف. إذا عندك area curve from 0 to infinity وممكن الجزء الأساسية عندك كيف طلع الفوليوم ديستريبيوشن. طبعا فأنا عندي طريقة ثانية أقدر أحصل الفوليوم ديستريبيوشن بين جزء كي والإيه إذا ما عندك السي كي انيشال. تمام؟ حسب طبعا الاريا كيرف انتم رح تدرسوها بالمختبر سهلة ممكن تطلع. فأنا مثلا أقدر تكون كداتا موجودة عندي الدوز الأساسية والكي إليمينيشن ممكن أحسب. Significance of the upper volume of distribution. The upper volume distribution is not a true physiological volume. يعني هذا الرقم ما يمثل لك هو فوليوم حقيقي. هو أوكي أنا الدم هو فوليوم والفلويد الجسم هي فوليوم. بس هي ما لها علاقة بهذا. الحين شنو العلاقة سنحكي. Most drugs have an upper volume distribution smaller than or equal to the body mass. For some drugs, the volume distribution may be several times the body mass. يعني ما تقول لك 7 لتر وش 10 بس ما تعطيك 70 100 150 160 200. شنو معناته؟ هو مو غلط. بس هذا ما يمثل الفوليوم distribution. هو ماذا يمثل؟ High equation shows that the upper volume distribution is dependent on the CP initial. For a given dose, very small CP may occur in the body due to concentration drug in the peripheral tissue and organ. يعني عندي small concentration. إذا وين راح يلعب هذا الدول؟ ترى رايح وين؟ بالperipheral tissue والorgan. زين. For this dose, the small CP will result in a large volume distribution. ناقصة. كل القصة هنا. من قيسه انت شوطه صغيره من الجسم هذا اللي وين راح له؟ هذا راح تلقاه بالتشو لازم والبريفرال تشو. فهذا اللي يروح البريفرال تشو هو عند اللارج فوليوم ديستريبيوشن. انا هسه اسال حلوه ببالكم شباب. من اشوف لارج فوليوم ديستريبيوشن that means this drug has a long journey in the body. والدول من داخل الجسم معناته انه يروح اكثر من مكان.
يروح للجدار الكدني، للسكين، للبونز، للهير، للفات تيشو، اللونز، يروح لكل مكان. هذا كله يروح بمكان. هذا another volume مضاف له، another volume إلى أسئلة البورد الكبرى. وحقيقة لأن هو عنده journeys كل يروح المكان يصير another equilibrium اللي يضاف له volume. إذا now it's not doesn't mean هو الvolume. It means how the drug goes to different tissues. How long the journeys. قطار بمحطات هواية. تمام؟ So drugs with the large activity are more concentrated in extravascular and less concentrated intravenously. يعني نشوفه قليل بس بالدم بس ما راح يقدر مكانات في غير tissues. If a drug is highly bound to plasma protein or remain in the vascular region, its CP will be higher, result in smaller volume solution. إذا الدواء تشلل بالبروتين وظل يفتر بس بالبلاد حيقيس نفس الكونسنتريشن. معناته هو موجود بالفاسكولار بس ما راح وين؟ للاكسترا فاسكولار، ما راح للتيشوز. زين؟ يعني هو حتى يتصير فيه تشويه عشان يعطيك تشويه. حتى هسه هو هاي النقطة اللي تيجي أكثر هو البايندنج، كل ما يطول بالبايندنج كل ما هو قاعد هواية. يطول هواية. بس هو البوينت ديستريبيوشن حقيقة هو الجيرني اللي رايح في different tissue، لأنه هواية أكثر من مكان. So FLDD is a volume term that can be expressed as a simple volume or in terms of person or body weight. شلون أعبر عليه؟ يعني يا ما volume كليتر أو يسموه body mass percent. So in expressing the FLDD in terms of person body weight مثلا 1 لتر volume is assumed to be equal to the 1 كيلو. 1 لتر 1 كيلو. زين. البي دي مثلا 3500 جرام، إذا ايش راح يصير؟ 3.5 لتر، وإذا هو 70 كيلو فتجي احسبها. يعني 3500 3.5 لتر إذا 3.5 كيلو، يعني يقول لك دائما 10 كيلو هو 1 لتر. زين إذا بال 70 تصير نسبة تناسب إلى 5%. البادي ويت طريقة to express البوليوم solution. بس هو صراحة قليلة، بس هو دائما بالليتر. البي is very large number، يعني أكثر من 100% يطلع لي من body weight that may be assumed that the drug is concentrated in certain tissue compartment. إذا 5% صغيرة هاي 5%، يعني وين هذا موجود؟ بالبلد، بالبروتين، لازم بالبروتين بالبلازما، بس ما رايح للتشو. إذا صار أكثر من 100% إذا رايح للتشو خلاص. Thus, the FLDD is a useful parameter in considering the relative amount of drug in the vascular and the extravascular tissue. إذا بس تعرف البلد ديستريبيوشن عالي، يعرف الدواء وين رايح مكان ثاني مو بالدم هذا. هذا من ده ياخذه، هذا عنده different equilibrium. ما قيسه أنت بالجسم صرت لك عالي بتجي عند journeys هواي. journey different equilibrium. زين. هذا البلازما percent body weight والtotal body water، يعني هذا عندنا 27 4 33 60. هذا يعني كمية البادي جسم. So, given the FLDD for a particular drug, the total amount of drug in the body at any time after administration drug may be determined by the measurement of the concentration in plasma. Because the magnitude of the VD is useful indicator for the amount of drug outside the sample compartment, usually with blood, the larger the FLDD, the greater the amount of drug in the extravascular tissue. For each drug, FLDD constant. كل drug عنده FLDD معين. In certain pathological cases, بيكون عندنا شخص مريض, the FLDD for DD for the drug may be altered if the distribution drug is changed. For example, in edematous condition, the total body water and total extra water is that. هذا reflect a larger FLDD value for a drug that is highly water soluble. إذا هو صار عنده edema هو water soluble حيزداد البودي distribution، يعني هو صار عنده زيادة من body fluid عنده الأدوية. تمام؟ Simply changes in total body weight and lean body mass which normally occur with age may also affect the FLDD. إذا أنا FLDD من أجي أقيس وعنده مشكلة أتغير بيها، جزء عندي كيس مرضية أو this is an all people
يعني انت هاي شنو اعتبرناها؟ كونستنت في دي. من تجي انت عندك مثلا الفايت دوز وقصه كونسنتريشن هي تعد غير في دي. فتخاف ليكون هو هذا المريض مثلا حالة الاديمه او يكون هو فتكون اكسبكتد. فحساباتك تتغير. تمام؟ شباب طبعا هول الشغل هذول اهلهم اهل الصيدله السريريه الحقيقيين، مو هسه قاعدين بس يهتمون بالمستشفى لانه هوايه. هذا الشغل طبعا يكون مستشفى بها مونيتورنج، طبعا كل الادويه مثلا اللي هي خطره يجون يعصرون هاي كلها وده يروج احنا يشتغلون بالشغل. Clearance is a measure of drug elimination from the body without identifying the mechanism or process. الكليرنس هي شلون الدواء يقراها. ما تعرف هي active, passive. The clearance in the one compartment model. The body is considered as a system of organs perfused by plasma and body fluid. Drug elimination from body is an ongoing process due to both metabolism والدرug excretion and other routes. ما أدري شنو شرحت حسب الدواء. The mechanisms of drug elimination are complex, but collectively drug elimination from the body may be quantified using the concept of direct clearance. So, drug clearance refers to the volume of plasma fluid that is cleared of a drug per unit time. Well, clearance might also be considered as the fraction of a drug removed per unit time multiplied by the body. As a clearance هي removal of a drug from the body. يطلع elimination. أقدر أعبر عليها بطريقتين. هي refer للvolume of plasma fluid that is cleared of a drug per unit time. Volume per unit time. Okay? The clearance may solve expressed in a fraction of a drug removed per unit time. يا أما volume per unit time or fraction of unit time. يا هو الأحسن ويا هو الأهم بس نشوف. هسه amount per unit time. قلنا الكليرنس هي removal elimination. يا اما هي amount يا اما هي volume per time. سرعه هي سرعه. Expression of a drug elimination probably in terms of mass per unit time is simple. يعني milligram per minute or milligram per hour. Simple, absolute and ambiguous. For zero order elimination process, expressing the rate of drug elimination as mass per unit time is convenient. حتى اشرح zero order. Because the rate is constant. يعني أنا من أقول الكليرنس هي قد أمونت بير مونت أروح لي للزيرو أوردر، يعني زيرو هو ثابت، فهي ثابتة مو ملي جرام بير مونت، يعني ما عندي الدواء اللي يطلع 11 ملي جرام بير مونت all the time because it is ongoing process. In contrast, the rate of elimination for first order elimination is not constant and change with respect to the drug concentration in the body. For first elimination, drug clearance expressed as volume per unit time. ليش استخدم اني الاكسبريشن مالتي الكليرنس هنا فوليوم هنا ملي جرام؟ ليش؟ لماذا؟ بس عشان دقائق واطلق صراحه انا اسفه طبعا مش اقول، بس انا اعتقد ماده مهمه لازم تاخذوها. ليش الكليرنس بالفيرست اوردر افضلها زي فوليوم بير تايم وبالزيرو افضلها اماونت بير تايم، يعني fraction of the drug is okay. يعني بس simply الزيرو هي شنو هي؟ constant، فبنعبر ملي جرام بير مول والمعنى ملي جرام بير مول. بس الفوليوم اروح لي اني لان الفوليوم خليه يصير ثابت، لان انت يعني الكدني الفوليوم مالته ثابت يطلع اليورين، الحاله كمان جسمك ثابته، فانا افضل بالفيرست خلي يصير عندي الفوليوم ثابت، لان شنو حيتغير؟ الكونسنتريشن، فما عندي مشكله خليه يتغير، بس مو عندي الفوليوم. فالاكسبريشن فور فيرست هو فوليوم بير تايم احسن ما يكون هو كونسنتريشن، او الكونسنتريشن ويانا ويصير يعني ملي جرام بير هو التايم. So drug elimination expressed as volume per unit time. هشرحها.
احنا عرفنا الفيرست اوردر شلون نعبر عنه؟ فوليوم بير تايم. The plasma volume in the healthy state is relatively constant because water loss through the kidney is rapidly replaced with fluid absorbed from the GIT. مو احنا قلنا ناخذه نفسه يطلع وبالتالي يطلع اكو هم يصير عنده ريبليسمنت فاذا عندي الشغله هذا هيلثي ما عنده مشاكل ما عنده مشكله بالGIT ما عنده مشكله بالكدني. So since the constant volume of a plasma هي 120 mol per minute filtration is filtered through the glomeruli of the kidney. The rate of drug removal is dependent on the plasma drug concentration at all times. Observation is based on first order process governing drug elimination. For many drugs, the rate of drug elimination is dependent on the plasma drug concentration multiplied by constant factor اللي هو هاي سرعة الفيرست order. So when the plasma drug concentration is high, the rate of drug removal is high and vice versa. يعني أنا من آخذ 200 السرعة مالت يعني الكونسنتريشن يطلع نفس الكونسنتريشن يطلع الآن ماخذ 400 لا طبعا 400 عالية فالمفروض الكونسنتريشن يطلع أعلى من الجزء. اوكي؟ سو الريت اوف درجة هاي بيكون عندي الهاي كونسنتريشن. فهاي شرحناها حتى نفتهمها. شلون حنوصل للكليرنس كايكويشن يعني عندي؟ هسه هاي الدرج اماونت بالتايم ناقص الكي بي سي بي دي هاي نعرفها مال فيرست اوردر. حيسوي مانيبيوليشن يعني بنقسمها كلها على السي بي المعادله. زين هذا على السي بي يساوي لنا ناقص كي على البي دي لان هذا فالكي وين بي شو راح يسوي لنا؟ كليرنس. So the clearance is expressed as volume per time. So show the clearance is constant because VD and K are both at constant. يعني K will be constant فممكن أنا أعوض عنه بالclearance. وإحنا بالبداية قلنا شنو هي البارامتر المؤثرة عندي؟ هي البول solution والكي elimination إياكم. سوت لي اثنيناتهم سووا لي الكليرنس. الكليرنس هي constant is constant. الكي كونستانت، الفي دي كونستانت، واثنيناتهم يحسبون كونستانت. الكونسنتريشن بس عندك المتغير، تمام؟ شباب هذا يسوي مانيبيوليشن بالايكويشن نفسها فممكن يعني من ما تجيب الكليرنس والبوند ديستريبيوشن والكي بيطلع لك الايكويشن. I just read arrangement بس انت مسؤول عنها. سهل مجرد انه تلعب مانيبيوليشن بالايكويشن بس. اتوقع انه سأتوقف وياكم مثل ما اشرح لكم اكثر.